يجيك رامي يا غافل. الو، اهلا بيك خويا. اسمعني، نحن فهمت معناها عملنا جمعية، فهمت كيفاش، وقلنا معناها كل مرة باش نجربوا بحر، عملنا باش نعملوا اي الجمعية ذي on a بحري pour vous، فهمت كيفاش؟ on a بحري pour vous exactement، فهمت. ومعاك حمد الامامي، انا ضد البحورات الكل كي تجي تشوف، فهمت كيفاش؟ ولكن قلنا كل مرة نبعثوا شكون البحر ويجرب لنا البحر يا خويا، مسوس شوية مالح شوية، فهمت كيفاش؟ الرمل معناها نظيف ولا لا، فهمت كيف؟ في الحصحاص ولا، فهمت كيفاش؟ نفهم فيك، فهمت كيفاش؟ باهي خويا، وقتاش نجم تجيب حذانا مالا باش تنخرط معنا في جمعية هذايا on a بحري pour vous، فهمت؟ on a بحري pour tout voilà comme quoi ça va pas voilà. بعد العصر، بعد العصر. باهي مرحبا بيك. بعد العشرة مالا تجيب نسخه من بطاقة التعريف، فهمت كيفاش؟ ومضمون، فهمت، وضمان ابوي، فهمت، وتصريح بالممتلكات، فهمت، وتكتب التزام اللي انت مهما صار لك في البحر، ضربتك شمس، ضربتك بقلة، ضربتك كلاك خنزير، كلاك تمساح، كلاك ديناصور، كلاك شو اسمه ذاك روكان، فهمت؟ انت معناها تتبرأ من المسؤوليات هذوما الكل، فهمت كيفاش؟ اي روكان جات بيدي الحكاية والالتزام هذا نحيوها ما مش مشكل، فهمت؟ ماسطه نعرف على الاخر. باهي يسمعني، وقتاش نجم تجيب حذانا؟ قلت لك نعطي حق ربي غدوه بعد العصر ونجي. بعد العصر، سامحني سمعتها بعد العشرة، فهمت كيفاش؟ باهي مالا خويا برا ريقل امورك، فهمت كيفاش؟ ونتعداو لك كل يوم 6 نتاع الصباح، وكل نهار نطيشوك في بحر، ونرجعوا لك 6 نتاع العشية، فهمت كيفاش؟ وانت معناها شوف البحر، شوف الجماعة غاديك كيفاش، شوف الامور. نخلص عليها الحكاية زي بالطبيعة مالا باش تخلص نهارك غاديك، فهمت؟ النهار بحسابه، فهمت كيفاش؟ oui بحسابه. هاي تجي ونتقابلوا ونحسبوا ونعملوا مفاهمه باهيه، فهمت كيفاش؟ اي بالطبيعة. ونقول لك حاجة، النهار بتاخذ عليه 5000. النهار ب 5000 يا ولدي. اسمعني، هذه خدمة باهيه، وقولوا خدمة النهار ما فيها عار، 5 دينارات باهين، فهمت كيفاش؟ 5 دينارات اكيد. هي ما هو قال لك تو يحبوا يعاوموا الدينار، فهمت كيفاش؟ عاد 5 دينارات باهين تعوم بيهم غاديك، جوك باهي، فهمت كيفاش؟ اي نفهم فيك. والماكله علينا ما تخافش، كسكروت سردينه الصباح، وكسكروت عجة في العشية. سردينه الصباح والعجه في العشية، وكسكروت عجة عشية حارة، فهمت كيفاش؟ فيها هريسه قد ما تحب. مالا وينك؟ هاي كيفاش مالا؟ تجيب حذانا؟ كيفاه؟ نجي مالا ليه؟ هاي وتنخرطت معنا في جمعية on a بحري pour vous. on a بحري pour vous. المايو عليك راهو من توا، ما عندناش امكانيات، فهمت كيفاش؟ المعدات عليك، المايو عليك، فهمت كيفاش؟ والبرطله والامور والكذا وكل ذيك وذاك وذيك وذوكم كل ما عليك، فهمت كيفاش؟ اي متفاهمين. باهي مالا تجيب حذانا 6 كيما قلنا لك. اي وين انتم المقر نتاعنا؟ لا نحن باش نجيوك مش مشكل. السبخه؟ لا السبخه هذيك معناها هذيك نعملوا فيها l'entraînement، فهمت كيفاش؟ سبخه السجومي نعملوا فيها l'entraînement، فهمت؟ وبعديك نهزوك كل مرة في البحر، فهمت كيفاش؟ متفاهمين مالا خويا؟ نفهم فيك. مالا في الاخر حاب نقول لك حاجة مهمة ياسر. يجيك رامي يا غافل. اي حتى استغرب. مرحبا يا خويا.